السلام عليكم طلبة الصف الثالث متوسط. محاضرتنا الخامسة راح ناخذ الوبين كف اللي هو السؤال الديكي. راح ناخذ بهاي المحاضرة مرضين إن شاء الله. شلون ينطيني تعريف إنه السؤال الديكي وبينج معناها ديكي هو شائع و very contagious. شنو contagious؟ مرض معدي. ليش معدي؟ لأن هو ينتشر من شخص لآخر. هاي خاف يجيبها تعليل استنتاجي لأن هو راح ينتشر من شخص إلى آخر. زين، يعني spread from person to person. هاي معلومة. اثنين، هو راح يصيب الأطفال بعمر من 1 إلى 8. هاي العبارة ممكن يجيبها هاي شي يقول لي disease infect the children. يصيب الأطفال between age 1 to 8 years. راح أقول له هذا المرض. بينما عندي مرض أخذت بالفصل الأول شي يقول لي عليه هماتين يصيب الأطفال بس من عمر 1 إلى 2 سنين. هنا من عمر 1 إلى 2. شو اسمه هذا الديزيز؟ الكساح الركس. فممكن إنه يسوي لي هيجي شي أو يدمج بيناتهم بفراغات. يدمج لي بيناتهم ماما بفراغات. فذني لازم التفاصيل انتبه لهم. زين، هسه أنا أخذت إنه هو كلش معدي وهو يصيب الأطفال من يا عمر. هسه أجي لتفصيلة أخرى. وبينج يعني شنو وبينج؟ سؤال ديكي. وبينج كاف. هسه وياي هذا. اوكي. whooping cough وبينج كاف اللي هو كاف تعرفوا. whooping cough وهاي نوخرها على مود تشوفون لأن هنا يطلع لي مرات اللفظ مالته. أي ما قاعد يطلع لي مرات يطلع اللفظ مالته. هاي الاتش مت اللفظ. تمام ملاك؟ تمام ماما ملاك. وبينج كاف سؤال. زين، هسه المعلومة الثالثة. هذا المرض سبريد راح ينتشر بيمن بالمدن أكثر. وهذا تعليل. هذا المرض راح ينتشر بالمدن much more أكثر من الفلج من القرى. ليش؟ لأنه هاي المدن crowded مزدحمة وبيها تلوث بالهواء. هذا تعليل واي. وهنا جواب التعليل. وهنا ماما جواب التعليل. خلص، صار عندي معلومة 1، معلومة 2، معلومة 3 واللي هي تعليل. اجيت هسه إلى 4 إنه شو يصيحوا لها incubation. شنو معناها؟ period فترة حضانة هذا السؤال أو مايكروب. هذا السؤال لأن هو أكيد سببه راح يكون مايكروب من أسبوع إلى أسبوعين. هاي هماتين بالأخضر ماما ممكن يقول لي ديزيز فترة الحضانة مالت المرض من أسبوع إلى أسبوعين. وهذا راح آخذه ويا الآيدز راح ناخذه نفس اللي شرحناه بصف ثاني متوسط. راح ناخذه بالفصل الأخير. راح ياخذ لي إياه هنا. شي يقول لي عليه؟ إشقد فترة الحضانة مالته. إشقد فترة الحضانة مالته. هاي فترة الحضانة مال هذا 10 سنوات. بينما هذا المرض من أسبوع إلى أسبوعين. فذني التفاصيل مهمة لازم ننتبه لها. إنه فترة حضانة المرض إيش قد راح تصير. أيضا هذا المرض راح ينتشر خلال الربيع سبرينج والأوتوم الخريف لأن تغيرات بالجو. وهذا الانفكتد الشخص الانفكتد المصاب راح يكتسب permanent immunity مناعة دائمية. يعني أنا إذا انصابت بي مرة واحدة خلاص بعد ما انصاب بي. هسه هاي فقرة 1. هاي 2 3 ليش ينتشر بالمدن أكثر من القرى. 4 شقد فترة الحضانة مالته. 5 يا فصل ينتشر بيه. 6 ليش تصير عندي permanent immunity. وما قايل ليش بس قايل إنه تصير عندي مناعة دائمية ضد المرض. هسه ذني إذا قال لي عرف هذا المرض راح أحكي هذا.
لهنا تمام يمه؟ لهنا تمام؟ هل هنالك سؤال؟ إن الجميع قد ذهب إلى ما أعرفون إلى الحبشة، ماكو أحد يرد. شكرا أريج للدعم. أعيد فد شي ماما، أعيد فد شي بي، لأن هسه انتو دا تتعرفون على المرض. هذا ناخذه بشهر 12، ناخذ بالمدارس ياخذوه باستعجال لأن الوقت قصير، امتحانات شهرية، النهار قصير، تعبانين انتو، فأكو شي أحتاج إنه أعيده بيه ماما. كل مرة أذكركم بهاي الأزمة النفسية وبعدين انتو راح تتذكرون هاي الأيام. هسه السيمبتومز، أعراض هذا المرض. يقول لي هذا المرض راح يمر بتو ستيج. الأولى اللي هي المرحلة البسيطة اللي هو التهاب البلعوم، أو احنا نصيح له التهاب الحلق. والثانية اللي هي شديدة، الهيبر تكون ثقيلة وتتحول إلى نوبات قوية. هسه اجى على الأولى، شو يقول لي بالأولى؟ إنه يصير التهاب بالبلعوم، وبعد والأبر بارت الجزء الأعلى من التراكية أيضا تلتهب، وتصير قحة بسيطة راح أشوفها أيضا، وهاي راح تستغرق 10 أيام. ثلاث فقرات التهاب بالبلعوم، وأيضا أعلى التراكية هم تلتهب، وقحة بسيطة. هذه الستيج تستغرق 10 أيام. هذه الإصابة الأولى، هذا العارض الأول. آخر فقرة أعيدها دليلي. شنو هي آخر فقرة؟ هذا المرض راح ينتشر غالبا خلال السبرينج والأوتم. الشخص الانفكتد اللي انصاب بالمرض، حط لي ايدي يعني انصاب بالماضي، راح يكتسب مناعة بيرمننت دائمية من هذا المرض. يعني بعد ما ينصاب به مرة ثانية، مثل الإنفلونزا انصبت بها وارجع انصاب بها مرة أخرى، بعد جرثومة أو ميكروب هذا المرض من تدخل جسمي ما تقدر تأثر بجسمي. اجيت على السيمبتومز، قلت السيمبتومز بيها تو ستيج، بيها مرحلتين. المرحلة الأولى البسيطة اللي تستمر 10 أيام، بيها 3 أعراض: التهاب البلعوم، أعلى التراكية، وأيضا راح أشوف بيها سمبل كف. الحالة الثانية اللي صار بيها المرض كلش قوي، هنا الكفنج، القحة راح تصير أشد وتتغير إلى نوبات change to strong attack نوبات قوية. هاي النوبة تستمر من 2 إلى 3 دقائق. طبعا هاي من تستمر، انتو اسم الله عليكم جميعا، انتو من يصير القحة بعض الأحيان إذا استمرت تؤدي إلى الفوميت. شنو معناها؟ للتقيؤ. إذا استمرت sometimes البيشنت، إحنا الناس العاديين إذا إنفلونزا صارت عندنا ونقح هيك قحة قوية ومستمرة ممكن نتقيأ. زين، من هاي الكفنج أتاك، القحة أو النوبة مالت السعال تزيد، وربما شي يصير، مو ربما هاي أكيدة، وجه المصاب يصير بلش أو ردش أحمر أو يسود يزرق خلينا نقول عليه، وربما يصير نزف بالأنف أو المنطقة السفلى من العين. بسم الله الرحمن. هاي القحة النوبة مالت السعال تزيد من البيشنت يتعرض إلى هواء بارد أو إلى الدخان. على كيف أريد أجي لهذا المرض؟ على كيف أريد أجي؟ الحالة الأولى عرفتها، الحالة الثانية شبيها؟ الحالة الثانية أول فقرة هذا راح يصير بيه يصير السعال أثقل ويتحول إلى نوبة. شبيها هاي النوبة؟ قوية. هاي النوبة راح تكون قوية. هسه راح نسويها على كيفنا فقرات بحيث تأشروها وياي. تكون النوبة جدا قوية. عند هذا الشخص، هذا شو وقت تصير الحالة؟ من يستمر المرض، من يستمر عندي المرض ممكن هاي الحالة تصير، وهاي تسبب لي مشكلة طبعا عند المصاب. زين، صارت عندي هاي الحالة، صارت عندي وصارت عندي النوبة وقام، لا مو هيجي، وقام يقح بقوة. شي يقول لي؟ يقول لي ترى يابا لا أنا دا أوخر دقيقة. ترى يابا القحة مالته مو بس هيجي، لا عاد راح يصير بي إذا استمرت هاي النوبة مالت
القحة إذا استمرت هاي النوبة تستغرق من 2 إلى 3 دقائق، ربما يصير عنده فوميتس. يعني شنو فوميتس؟ يصير عنده شنو هو؟ يصير عنده تقيؤ. شنو سبب التقيؤ؟ إنه استمرت القحة. هذا استمرار هاي النوبة، يا نوبة مالت السعال، نوبة السعال مو هجوم، هاي نوبة السعال، أتاك معناها نوبة تؤدي إلى التقيؤ. أوكي هاي عرفت. من هاي النوبة مالت القحة تزيد، ممكن إنه البيشنت شي يصير بيه من تزداد هاي؟ يصير وجهه الفيس مالته مزرق أو محمر، وقد يحدث نزيف في الأنف أو المناطق السفلى من العين. نوضتها بين متى يحدث يجيب لي هاي الحالة النزف من الأنف أو من المناطق السفلى من العين. راح أقول له من تزيد النوبة مالت السعال، هذا بالمريض المصاب بالوبنج أتاك، العفو، كظ بهاي القحة. زين، بعد إيش بيها هاي النوبة تزيد من البيشنت يتعرض إلى هواء. يعني هاي النوبة راح تزيد عنده من يتعرض إلى هواء بارد أو إلى دخان، تدخين، يشوون، يحرقون، العفو، أزبال وغير هاي السوالف راح تزيد عنده. هاي الحالة الثانية، السعال صار أشد والنوبة صارت أقوى، قد يستمر من 2 إلى 3 دقائق، وإذا استمر هاي قد يصير بيه فوميتس، يتقيأ. زين، بعد ايش رجع عندي؟ يقول لي هاي تزيد وجهه ايش راح يصير بيه؟ راح يصير يا اما ردش او بلش. زين، يصير هيج. وقد يحدث عنده نزف من الأنف أو من المناطق السفلى من العين. وهذا ممكن يقول لي what happened، متى يحدث، أو وين هبن. وهنا أيضا يقول لي وين هبن، متى يحدث. هذا واضح أعراض المرض ماما؟ هاي أعراض المرض. الحالة الأولى البسيطة اللي تستمر 10 أيام، شبيها ماما الحالة الأولى؟ بس التهاب بأعلى التريكيا بالبلعوم، وبعد غير الالتهاب بأعلى البلعوم والفم، مو الفم، التريكيا، ممكن إنه قحة بسيطة. هاي تستمر 10 أيام. الحالة تزيد، وعرفت الحالة من تزيد شنو المشاكل اللي راح تصير بيها. تستمر النوبة، يصير تقيؤ، تزيد هاي النوبة، الوجه، النزف. ومين راح يصير النزف؟ وش وقت أصلا راح تزيد النوبة؟ شنو أسباب زيادة هذه النوبة؟ عندنا سؤال ماما. هاي هنا أنا محضرة لكم، باكر إن شاء الله ناخذ محاضرة بالسبعة وشوية، باكر سبت نكمل هاي الأمراض. محضرة لكم كل التعاليل والأسئلة الخاصة بالستة أمراض. إذا عجزتوا ما قدرتوا تحفظون الأعراض، لأن الأعراض كلش مهمة، تقروا لي هاي الأسئلة. زين، هسه وين أروح للمعالجة. الريميدي نفسها تريتمنت، لازم أزور الطبيب، هاي ما بيها مجال. شو وقت من أحس if one of symptoms is noticed، يعني تم التعرض إلى واحدة أو ملاحظة واحدة من الأعراض. عزل المصاب، الطفل المصاب from other children. why؟ ليش راح أعزل المصاب؟ ليش راح أعزل المصاب يمه من عنده؟ لأن أنا أول ما بلشت إيش قلت؟ أول ما بلشت قلت هذا المرض contagious، اللي هو شنو معناها؟ معدي، راح ينتشر من شخص لآخر، فلازم الأعزل. الطفل لازم يحصل على تهوية جيدة، مكان ventilated good، مكان بتهوية جيدة. قلت لكم احنا هاي نخليها بكل مكان بأمراض الجهاز التنفسي. أعزل، أروح للطبيب وأخليه بمكان بتهوية جيدة. إحنا أنا يقول لي أني كوقاية، وأنتو كليتكم إن شاء الله ماخذين هاي الشغلة، مسوين فاكسينيشن. شنو فاكسينيشن؟ لقاح، منطين لقاح للأطفال يسوحوا له ترايبل فاكسين. هذا اللقاح الثلاثي ضد 3 أمراض. هذا مهم ووزاري مشترك بين الفصل الأخير، ضد مرض الدايفيريا اللي هي شنو؟ الخناق، والسعال الديكي، والتيتنس القزاز. ليش يصحوا له ثلاثي؟ هذا يجيبه تعليل. ليش اسمه مرض ثلاثي؟ لأن هذا يحتوي، هذا الجواب يحتوي على لقاح ضد 3 أمراض.
وهذا جاي كلش هواية أسبابه. ليش يسموه بهذا الاسم؟ جاييني أيضا ذني فراغات، جاييني شنو وظيفته، شنو أهميته، وأعتقد مرة جاي تعريف وهو مشترك بين هذا الفصل وبين الفصل الأخير. شلون أنطي المريض، شلون أنطي الطفل هذا اللقاح؟ كليتكم انتو مسوي لكم احنا هذا اللقاح، موديكم للمستوصف ومعالجي يعني شلون نقول معرضيكم لهاي الأمور. يقول لي يعطى مرة واحدة في الفم، شنطي وينس مرة واحدة بس وين بالفم، لمدة 3 أشهر for 3 months. هذا اللقاح يبدي من الشهر الثالث، زين، وراح يتكرر، مو بدا من الشهر الثالث، أنا قلت مرة واحدة، زين، مرة واحدة بالفم ولمدة 3 أشهر. فهسه أنا حنطيه وراها الشهر اللي وراه والشهر اللي وراه. يبدأ تكرار هذا الفاكسيشن اللقاح ريبيتد، يتكرر بعد سنة واحدة. ليش؟ هذا تعليل. ليش راح أكرره ورا سنة واحدة؟ to keep antibody، على مود أحافظ على الجسم المضاد level constant، بمستوى ثابت. هاي حاذف لي إياه، هذه مو أقول أنا ما قاريتها صار فترة بالكتاب. أي هذه حاذفها، راح أكتب يمها وأخلي جواها خط، بس أنتوا تبقون إنه هذه للإطلاع، للإطلاع، لأنها حذف، بس على مود تعرفون ليش ينطون، ليش يكرروه، ليش يكرروه، على مود يعني معلومة إلكم. هسه هاي نقطة واحد ماما عندنا بيها مشكلة. نقطة واحد، أنطي اللقاح الثلاثي. أول مرة أعرف ليش اسمه ثلاثي وضد يا أمراض راح أنطيه، زين، وشلون أنطيه. شلون دا أنطيه مرة واحدة بالشهر بالفم من عمر 3 أشهر، وأكررها وأكررها ل3 مرات، وبعدين أجدده ريبيتد، أنطيه مرة ثانية أعيده ورا سنة واحدة. هذا واضح ماما؟ هاي شنو هي الوقاية، شلون أتوقى من هذا المرض. أكو سؤال ماما عليها؟ أكو سؤال أيها الشعب؟ كلكم نايمين، فصل عندكم الإنترنت؟ بس أريد الله يجزيك الخير. شكرا ملاك، شكرا فطوم. أي أحافظ كيب أوت على الأطفال from شنو؟ من التماس ويا المرضى المصابين، الانفكتد بيشنت، المرضى الانفكتد المصابين. يعني شلون كأنما أنا قلت هناك عزلت المريض، فهنا نفس الفقرة. أعقم أدوات المريض الملوثة بالميكروبات، غرفته، فراشه، تولز، لأن 3 شغلات أعقمهن، لأن هذا الميكروب معدي، هذا الميكروب معدي، فلازم أني أعقم منه أدوات المريض، أعقمها. أريد وياي أني دا أخذ مرض السعال الديكي. هو ليش اسمه سعال ديكي؟ لأن المريض راح يقح وصوت القحة تشبه صوت الديك، قد يصير صوت قحة يشبه صوت الديك. خلي أراويكم القحة مالته، بعدين أدزلكم فيديو أنواع القحات. Spread to أي أنا أريد صوت القحة. أي ما قاعد يطلع لي صوت القحة. بقى هنا هو هذا الفيديو. أي سمعتوها ماما؟ سمعتوها؟ مو اليوم جمعة ماما، عادة هيك وكيت الناس رايحين بيت جدهم أو طالعين، هواية طلاب اعترضوا، بس هي مسجلة وبعدين يسمعوها. هسه نجي للمرض الرابع، اسمه نومينيا. نومينيا معناها التهاب الرئة،
أو سحولة ذات الرئة. ذات الرئة هذا هو طبعا مرض خطير يتسبب بواسطة بكتيريا السالمونيلا، أو العفو لا، بكتيريا هسه راح نجي عليها، خلي أراويكم. pneumonia, نمونيا. البي متى اللفظ هنا؟ البي ماما متى اللفظ؟ عمود اللي هو التهاب الرئوي. تمام. هسه اسم المرض، هسه اسم المرض ما عندنا بيه مشكلة. يقول لي هو dangerous disease، مرض خطير يتسبب بواسطة بكتيريا اسمها نمونيا سبيشيز، يعني هذا زين. هاي البكتيريا تصيب الرئات وتسبب انه تخسر وظيفتها. على كيف؟ نرجع نراجع. هذا يصيب التهاب وين؟ بالبرونكي. نجي المن، هاي بالرئة نفسها، إصابة بالرئة نفسها. زين. هنا التهاب بالبلعوم هو الجهاز التنفسي تقريبا كله راح يصير بيه. هنا بالرئة أنا مهم لأن هو ذني وين الإصابة بالضبط، وين الإصابة. فهنا منو سبب المرض؟ هو مرض خطير، 3 معلومات، وين مكان الإصابة 3 معلومات أخذت. درجة حرارة الجسم راح تزيد، هذا هواي جاي المرض. شحوب بالوجه، ألم يعني صداع العفو قوي، تعب، وزيادة بمعدل ضربات القلب. ارتفاع بدرجة الحرارة، شحوب بالوجه، صداع جدا قوي، تعب، وارتفاع معدل ضربات القلب. سعال ملوث بالجرينيش فيلم، اللي هو شنو معناها؟ بلغم أخضر، مخضر يعني أي شي لونه طوخ، شلون الجراحة بيه. ذنيك الأمراض كان البلغم دموي. هاي الأمراض البلغم ايش بيه ماما؟ جرينيش، اللي هو شنو معناها؟ يكون مخضر. فانتبهوا، ممكن يقول لي مرض يصيب الجهاز التنفسي يسوي لي سعال بهيجي بلغم. طبعا هذا البلغم يكون معناها السعال مو دراي مو جاف. هذه الأعراض هسه نشوف بالأسئلة ايش قد جاية بالوزاري. لازم أروح للفيزيشن الطبيب المختص على مود ينطيني أنتي بايوتيك. ليش ينطيني أنتي بايوتيك؟ لأن هذا المرض سببه بكتيريا. زين. راح آخذ الفود الغني بالسعرات الحرارية وبالفيتامين. قلت لكم أنا هاي مال أخذ الفود حتى لو أكتبها بكل المعالجة تعتبر صحيحة. هذه وهاي مال الفريش اير، الهواء الجيد أو التهوية الجيدة للمصاب، والابتعاد عن التدخين. ذني إذا نكتبها بكل مكان تعتبر صحيحة، لأن هن ذني أمراض الجهاز التنفسي هيك. أزور الطبيب على مود ينطيني taking the necessary antibodies. ليش ينطيني antibodies؟ لأن سبب المرض هو بكتيريا. 2. آخذ فود ريتش، أكل غني بالكالوريز السعرات، وأيضا بالفيتامين. أيضا راح أتزود بهواء نظيف بعيدا عن أي سموكينج، عن أي تدخين أو دخان. هذه المعالجة بالنسبة للأعراض والمعالجة. ماما عندي سؤال، أعراض والمعالجة. عندنا سؤال البقية ماما. اي مبين سهل، بس مشكلتكم انتو كليتها ديما مشكلتنا بالوقاية، لاني يتشابهن. الشخص المصاب لازم أعزله. أوكي، ليش أعزله؟ لأن معدي. كل أمراض الجهاز التنفسي معدية، كل اللي بيها جراثيم وبكتيريا معدلة. لازم يسوي إكسرسايز، تمارين رياضية خاصة، مو بكيفه، مو بيها إجهاد، لا، تمارين رياضية طبعا معينة لنظافة الجهاز التنفسي. أبقى بعيدا عن الأماكن الملوثة، ما أختلط. هو هاي وقاية، لازم ينعزل. إنه أني أبتعد لازم عن الأشخاص، يعني هاي المفروض ما يكتبها هيك، هذه المفروض يكتبها شلون هنا؟ شلون هنا؟ إنه أني أبتعد عن العفو، شلون هنا؟ أبتعد عن التلامس، الكونتاكتنج، التلامس ويا الأشخاص المصابين. أسوي تمارين رياضية، وأبقى بعيدا عن الأماكن الملوثة. أتجنب السموكينج، التدخين، هاي جي بالأخير. أستخدم الهاند كيرشف
من يصير عندي سؤال إذا ما لقيت فوين أعطس على القرآن، على المرفق، يعني الإلبي اللي هي هذا المرفق، ما أعطس بأي مكان. ليش أعطس على المرفق؟ لأن هذا يكون بعيد عن التماس ويا الآخرين. فهذني تقريبا أقدر أخليهن كل الوقاية أقدر أخليهن، ما عدا أكو المرض اللي السابق عندي بيه لقاح ثلاثي، والسل الرئوي بالبي سي جي، يعني إضافات تصير عليهن. هسه هذني المرضين ماما، هذني المرضين مهمات قبل لا أروح للأسئلة الوزارية وأشوف أسئلة الكتاب. سهلات لأن ناخذهن سوية، العفو منفصلات، بس إذا نطبقهن ترى الموضوع مو سهل. إذا تم طبقهن الموضوع مو سهل، فندير بالنا عليهن. زين، هسه ايش أريد؟ هذا انتبهوله الفراغ يخص المحاضرة اللي راحت. شو اسم العالم اللي وصف الأعراض مال هذين الأمراض، انتبهولهن. وبعد شلون، ما هي how long، شنو فترة الحضانة مال هذا المرض. زين، وهنا شنو طرق الوقاية، واعتقد يمكن جاية بالوزاري مرة، هاي ما موجودة عندنا، وهاي ما موجودة عندنا. هاي نتناقش بها على المحاضرة الجاية. شنو تأثير التدخين، ما مطيني اياه. زين، هسه هنا هذا البي سي جي اخذناه بالمحاضرة اللي راحت. هنا ما عندي شي يخصه. 2025 تقريبا ما عندنا فد شي يخص. 2024 هم ما عندنا فد شي. الأستمة بعدنا ما أخذناه، وسرطان الرئة هم ما أخذناه. هذا جايب لي مجموعة أمراض ومنو سببه، لأن اثنينهم من نفس الفصل، فذني ما منتبهوا لهم. أي الترايبل اللقاح الثلاثي راح يستخدم لمنع التيوبركلوسيس، النيمونيا، لو ويبنج، هذا واحد من الأمراض، فهذا الويبنج، وهذا متكرر. زين، هنا أعراض، لا هذا سرطان الرئة، هم سرطان الرئة. سرطان الرئة من الأمراض المهمة. هنا اللقاح الثلاثي يستخدم لمنع يا مرض من الأمراض، احنا 3 أمراض، فانتبهوا لصيغة السؤال شلون تجي. سرطان الرئة، مكرر سرطان الرئة كلش هواي. الأستمة، لأن المرضين اللي راح ناخذهن على المحاضرة القادمة إن شاء الله اللي هي باكر. وهذا أيضا سرطان الرئة 2019. هاي النيمونيا مرة واحدة إجتي كأعراض سيبتومز، مرة واحدة إجتي. هذا هنا اللي يخص مادتنا اليوم. هاي الأسئلة الوزارية اللي تخص، هي تجيني أسباب الأمراض والأعراض، والمحاضرة حتى ما صارت 30 دقيقة، بس هي مزعجة، يعني مزعجة الوقاية من عندها. لهنا ما عندنا سؤال. إذا ما عندنا سؤال خذوا راحتكم، احنا خلصنا محاضرتنا. اي ماما، شنو اللي رفعت ايديها لو بالغلط؟ اوكي، انتي ماما يعلى لو لا، لو منو انتي حبيبي؟ خل اسده.